يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اسمحوا لينا راه تقطع علينا عاوتاني الفيديو. المهم نواصلوا. شوف كانت عندي واحد الملاحظه ان هذه النومبر ما كانش خاصنا نديروا هذا الترم. علاش؟ حيت ما غير ما مسامبليفيش مزيان، حيت كنت شديت هذا مع هذا. دونك كاينه واحد لا بوسيبيليتي ملي نجمعوا مع 4 اخرين. عند مسيو كارون قال لك خاصك دير لو ماكسيموم. دونك هذا مع هذا مع هذا، شتيه فوالا. ها طق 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 فوالا، هذا مع هذا مع هذا مع هذا. دونك شكلت 4. دونك جوج على بيسون جوج ايكال 4. حيت مسيو كارون قال لك اودي خاصك تكتب جوج على بيسونس ان. مزيان، ان ايكال 2. مزيان. دونك خاصني دابا ليكيفالون ديال هذا شنو هو. دونك هذا خاص نمسحو، لو ديغنيير تيرم خاص يتمسح فوالا، و غادي نكتب فيه بلاصتو هاد لو تيرم ان شاء الله. دونك بين هنايا هذا مع هذا طق طق افيك هادي مع هادي عاوتاني. دونك لو كونستونت هنا شنو هو؟ لو كونستونت هو 0. دونك بي بار، ها هي بي بار. لو كونستونت هنا شنو هو؟ دونك 0 0. دونك 0 0. دونك دي بار دي بار. دونك فوالا شتو كان ما عرفت شنو كان فيه 3 ديال لي فايال. دونك ولات فيه 2 ديال لي فايال. دونك هذا هو لوبجيكتيف. وبالنسبه حتى لهنايا باش تكون عندنا واحد لا سامبليفيكاسيون، نطلع هذا لهنايا ونجيب هذا لبلاصتو، ما كاين مشكل. دونك غادي نبدلو مع بي بار. ها هي هنايا بي بار. ابخي عندنا سي بار غادي نبدلو مع بي بار. شنو كان هنا؟ دونك شنو كان هنايا؟ فوالا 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 بي بار نيسبا. وي دونك سي بار. ها هي سي بار. غادي ندي هنايا بي بار. وا سي سا بي بار. و دي دي راه كيبقى سلامي. دونك دي كيبقى لامي. فوالا سي سا. دونك بي بار اي فوالا. دونك غادي نحاولو دابا، حيت لوبجيكتيف اشنو هو؟ لوبجيكتيف ديالنا اننا خاصنا نفيريفيو واش فريمون اف 1 ايكالا اف 2. مازال هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. وكما قلت لكم لو بلو سامبل هو نمشيو من هنا، خاصنا فقط نديرو النشر باش نحصلوا على اف 1. دونك نبدا من اف 2. غادي نحاول دابا نشر هادو، من بعد نشر هادو، من بعد نشر. دونك غادي ندير دونك مضروب في ايكالا كومبيان. مضروب في لي ديال لي تيرم ديال كارنو. مضروب في ايكالا كومبيان؟ ايكالا مزيان. دونك مضروب في ايكالا دونك بلس مضروب في بي بار. بي بار بلس مضروب في دي دي. مزيان سي بيان. بلس بي بار مضروب في توجور خاصني ندير نبدا توجور لو بوان لو بلو فور بي بار باش ملي غادي نسامبليفي كلشي ساهل. دونك بي بار مضروب في بي بار ايكالا بي بار بلس بي بار مضروب في دي. بي بار مضروب في دي بلس سي مضروب في سي بار بلس سي مضروب في هذا في بي بار في سي بار بلس سي بار دي. مزيان. دونك ها لو بروميير تيرم. دابا غادي ندير لو دوزيام تيرم. مزيان. هذا مضروب في هذا. دونك بار مضروب في بي بار. مزيان. بلس بار مضروب في سي بار بلس بار مضروب في دي بلس بي مضروب في بي بار 0. بي مضروب في سي بار. بي مضروب في سي بار بلس بي مضروب في دي بلس دي مضروب في بي بار. دونك بي بار مضروب في دي بلس سي بار مضروب في دي بار بلس دي مع دي بار ايكالا 0. دونك نحيد هذا. مزيان. دونك ها هو البروميير تيرم. دوزيام تيرم افون باش قبل ما ندير انا النشر شنو خاصني ندير؟ نحاول الا كانت هنا لا بوسيبيليتي باش نسامبليفي. مزيان. هنا فوالا. هنا الا عملت انا هنا الا عملت هاي عامل لي 1 بلس بي بار. دونك هادشي ايكالا كومبيان؟ ايكالا هاي هاد التيرم راه مشى، حيت هاد التيرم ايكالا مضروب في ايكالا دونك هاد التيرم مشى. فوالا هاد التيرم مشى. لا ميم شوط عاوتاني الا عملت هنا في بي راه مشى عاوتاني هاد التيرم، وهاد التيرم حتى هو مشى. مزيان. دابا عاوتاني عندنا بي مع دي بار. الا عملت هنا بي هذا مشى عاوتاني حتى هذا مشى بي بار. مزيان. دونك هادشي اللي كاين. شوف لتحت الا كان لا بوسيبيليتي ديال لا سامبليفيكاسيون.
دونك هنايا دونك واش كاين شي حاجة تعاودات؟ دونك ما كايناش، دونك كلشي زين مزيان. دونك دابا اش غندير؟ غادي نمسح هادوك لي تيرم اللي ما محتاجهمش. فوالا دونك فوالا دونك A plus B bar plus A C bar plus C bar D. سيري دونك هادشي كلشي خاصني نمسح. فوالا دونك دابا غادي ندير النشر هذا، غادي نشرح على هذا. دونك إيكالا كومبيان؟ دونك عندنا أ مضروب في هذا إيكالا زيرو، أ مع أ بار زيرو زيرو. أبخي عندنا أ بي سي بار بلوس أ بي دي بلوس أ بي بار دي بار بلوس أ سي بار دي بار بلوس. مزيان عاوتاني هذا سي بيان. دونك أ بار بي بار أ بار بي بار. مزيان عاوتاني هنايا بلوس أ بار بي بار سي بار. فوالا مزيان. أبخي هذا دونك أ بار وي هذا. شنو درت دابا هنايا؟ هذا نضرب في هذا سي صا. دونك اشنو درت؟ دونك سي بار دي. مزيان هنايا دونك هذا هو اللي وصلت هذا. دونك بار مزيان بار بي بار. مزيان عاوتاني هذا هنايا بي بار سي. مزيان ابخي هذا. مزيان بار بي بار بي بار دي بليس هذا نضرب في هذا. دونك هذا إيكالا زيرو، بي بار مع بي إيكالا زيرو، حتى هذا إيكالا زيرو. بقى لي هذا دونك بليس بي بار دي بار. مزيان بليس هذا. مزيان دونك بليس بي بار سي بار دي بار. مزيان دونك هذا نساليت منه بقى لي هذا. دونك هذا زيرو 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 هذا. مزيان دونك بليس سي بار بي سي بار بي سي بار. مزيان بليس هذا مضروب في هذا. مزيان كاين دونك بي سي بار دي بليس. دائما خاصني نكتب بي عاد سي عاد دي على حسب هذيك التراتبيه. مزيان باش ملي غادي نسامبليفي يكون داكشي كلشي باين، باش نشوف حتى الا كان واحد الترم كيتعاود. مزيان فين وصلت؟ دونك هذا فين وصلت؟ سي بار هذا وصلت لهنا وي. دونك هذا عاوتاني مع هذا. دونك بي بار سي بار دي بار بليس سي بار هذا مع هذا سي بار دي بار. مزيان سي بار دي بار. مزيان بقى لي هذا الاخراني بليس. مزيان دونك هذاك هو اللي بقى ليا سينا سي دي سي ها شتي زدت عليا الخدمه شتي. وانا كنشوف انا كنتعجب من هادشي. دونك الا عملت هنا عاوتاني شتي الا عملت هنا هذا راه الترم راه مشى غير زدت عليا الخدمه والله. مع هاد الترم دونك فاكتوريال واحد بليس سي بار هذا راه مشى. هاد الترم راه مشى دونك سي بار. دونك والله الا غير زدت عليا فين وقفت هذا مضروب في هذا. دونك فين كاين بي بار سي بار دي بار بي بار سي بار دي بار. دونك هذا غير زدتو شتي هاد السطر غير زدتو. دونك هذا هو اللي خاصني نمشي ليه. سمحوا لينا اودي خاصك اودي تكون مركز مع هادشي راه هادشي راه كفيت اتونسيون معاه. دونك هذا مزيان. دونك بار بي بار سي بار دي بليس عاوتاني مع هنايا بار سي بار دي بليس هذا مع هذا
ا بار سي بار دي بلس هذا مع هذا وي دونك بي سي بار دي بلس هذا مع هذا بي بي سي بار دي بي سي بار دو دونك هذا بلا ما نكتبو عاوتاني هذا مع هذا زيرو هذا دي بار مع حتى هو زيرو دونك سي في دونك غادي نشوف دابا ياك ما كاينش شي تيرم كيتسحب دونك غادي نحاول نمسح الفوقاني باش تكون عندي اسباس نحاول نمسح هنايا مزيان دونك اف دو ايكال مازال دونك غادي نحاول ياك ما كاينش شي تيرم كيتعاود ا بي سي بار مزيان ما كاينش شي تيرم هنايا كيتعاود ما بانش ليا شي حاجه حيت حتى انا دابا راني عيان شويه ما كيهمنيش الا كان شي تيرم دونك غادي نمشي لهذا وغادي نمشي لهذا فوالا غادي نحاول نعمل بهم فين ما لقيت ابار بيبار ابار بيبار فين كاين ابار بيبار ها هي ابار بيبار هنا هاد التيرم مشى فين ما لقيت ابار بيبار ابار خاصنا بيبار ابار خاصني ابار بيبار هاد التيرم مشى ابار بيبار ابار هاي ابار بيبار هاد التيرم مشى تقول لي علاش مشى ها هي مع هذا ها ابار بيبار هاي علاش مشى سيدي ها علاش يقدر شي وحدين مازال ما فهموهاش هاي ابار هاد جوج تيرم علاش قلت ودي هاد التيرم مشى ابار بلس بي عشا والله يهديني حتى ابار بيبار بلس ابار بيبار سي بار مزيان هذا يقال لكم بان نعمل ابار بيبار عامل هنايا واحد بلس سي بار هاد الترمي قال لكم بان هاد الترمي قال 1 دونك تساوي ابار بيبار دونك شنو غيبقى لك فقط ابار بيبار داكشي علاش قلت لك راه مشى دونك بقى لي فقط ابار بيبار مزيان هادشي علاش اللي مازال ما فهمش مزيان مزيان دونك تقريبا راه كملت دونك ابار بيبار كملتو دونك فين ما لقيت عاوتاني بيبار هاي ها بيبار هاهي بيبار هذا مشى فين ما لقيت بيبار هاهي هذا مشى مزيان بيبار دونك بقى هذا دونك 1 2 3 6 7 8 دونك كاين شي تيرم هاد التيرم تعاود شتي تعاود هاد التيرم تعاود دونك هذا مشى دونك سي بيان دونك هادشي اللي كاين دونك 1 2 3 4 5 6 7 مزيان دونك واش كاين شي حاجه باش غادي نسامبليفي ما كايناش دونك سي فين دونك اف 2 ايكال كومبين ايكال ا بي سي بار بلس ا بي دي بلس ا سي بار دي بار بلس ا بار بي بار بلس بي بار دي بار بلس ا بار سي بار دي بلس ا بار سي بار دي بلس بي سي بار دي مزيان دونك هادشي اللي كاين باش نمسح هنايا باش تكون عندنا اسباس مزيان دابا غادي نفيريفي واش اف 2 ايكال اف 1 دونك دابا غادي نفيريفي فوالا عندنا ا بي سي بار واش كاين هنايا ا بي سي بار ا بي سي بار ما كايناش ا بي دي هذه كاينه هذه راها كاينه فوالا ا سي بار دي هذه كاينه سي بار دي مزيان ا بي دي هاي ا بار بي بار هاي هذه كاينه ابخي بي بار دي بار هاي هذه اللي لقينا الاخراني مزيان ا بار سي بار دي ما كايناش بي سي بار دي هاي هذه كاينه دونك اللي ما كاينش دابا هذا مع هذا ما كاينش مزيان دونك
فريمون خاصنا نلقى بلي اف 1 ايكال اف 2 دونك هادو خاصهم ايكال 0 ولكن كيفاش انا غادي ندير وكيفاش انا غادي نمونطري بلي دابا ان ا بي سي بار بلس ا بار سي بار دي هادشي ايكال 0. انا كيفاش دابا غادي ندير مزيان دونك حاولوا توقفوا الفيديو، حاولوا تمونطرو بلي هادي ايكال هادي اف 1 ايكال اف 2. حاولوا ديروا واحد المجهود و ابخي نونسيو الفيديو باش تشوفوا كي غنديروا لهادشي دابا. مزيان دونك انا كيفاش غادي ندير دابا؟ عندي ان سيل بوسيبيليتي وهي هاد الترم اشنو اللي مكاينش هنا دي وما كاينش هنا بي. دونك خاص هذا غادي نضربو في دونك هذا الشيء توجور دونك ندير ليغاليتي هنايا. دونك هاد الترم غادي نديرو دونك ا بي سي بار غادي نضربو في دي بلس دي بار. علاش؟ حيت هذا ايكال ما كاين مشكل بلس عندنا ا بار سي بار دي غادي نضربو في الترم اللي ما كاينش بي دونك بي بلس بي بار. مزيان ومن بعد غادي نشوف اشنو كاين حيت قال لك خاصك تسامبليفي هذا اللي دير لي غولاسيون ديال الجبر دوبل اللي دير لي غولاسيون ديال الجبر دوبل اللي كنستعمل دابا هنا. دونك غادي نشرح مزيان. ها هي ا بي دونك نمسح توجور خاصني نحتفظ بهاد راه هي هذيك نيت سي بار دي بلس ا بي سي بار دي بار بلس دوتر تيرم ا بي سي بار دي بلس ا بي بار سي بار دي. نشوف ياك ما كاين شي حاجه هنايا كتعاود ا بي سي بار دي ا بي ها هي هاد الترم دابا ولا كيتعاود ا بي سي بار دي ا بي سي بار دي هذا ولا كيتعاود. دونك نحيدو ا بي هي هاديك سي بار دي هي هاديك. شنو هادشي؟ ايوا علاش كيتعاود اصاحبي؟ والله الا عيب بالله. ابار هاي هادي كاين ابار بي سي بار دي بار. مزيان هذا علاش مسحتو؟ حيت انا اصلا درت خطا صاحبي الله يهديني يا صاحبي. ابار ها هي ابار صاحبي ابار بي ها هي باش نحتفظ بالترتيبيه سي بار دي ها هي دوزيام ابار ها هو ابار بي بار سي بار دي. مزيان دونك نفيريفيو واش كاين شي بحال لا هذا ابار بدات ابار هنا ابار دونك ما كايناش. دونك اشنو خاصنا نديرو دابا؟ دونك نمسح هذاك السطر نمسح هذا. دونك هادشي كلشي خاصنا نفيريفيو ان هادشي راه كيساوي صفر حيت هو اللي زايد عندي دابا. مزيان دونك اشنو كيبان لكم نديرو؟ مزيان دونك هادو هما اللي كان الحقيقيين دابا عندي هادو هما خاصهم يبقاو مزيان. دونك اش كتلاحظوا هنا ا بي دي ها هي ا بي دي. دونك الا عملت هنايا حيت هنايا اش غادي ندير؟ هذا مع هذا غادي نعوضو بهادي. راه شفتو كيفاش هذا مع هذا ا بي سي بار بلس ا بار سي بار دي زيد ليهم هذا زائد صاحبي هذا راه تساوي هذا. دونك هادشي راه متفقين منه. دونك هذا غادي نهزو غادي نحطو هنا ما كاين مشكل وغادي نمسح هذا. دونك مزيان دونك اف دو تساوي هذا الا عملت ا بي نوطريه لكم كاع هاي ا بي دي عامل لي واحد هنا راه غيبقى واحد هنا شنو غادي يبقى؟ غيبقى لك اصاحبي شنو؟ سي بار هاي بلس سي بار. دونك هذا ايكال ايكال هذا. دونك هاد الترم مشى هاد الترم مشى مزيان حيت عملت بهذا. مزيان ابخي هذا واش كاين شي بوسيبيليتي نعمل به؟ ا بي سي بار دي باش غادي نعمل هذا نفيريفي هذا كاينه سي بار دي بار. مزيان عاوتاني هنا عمل ب سي بار دي بار عامل له شنو غادي يبقى هنا؟ شنو اللي ما كاينش هنا؟ ما كاينش بي بلس 1. دونك هاد الترم مشى هاد الترم مشى مزيان. دونك لو دو هذا حتى هو غادي نشوف شي حاجه ا بار بي سي بار لا ماشي هذاك
راه كنقلبو عليه. دونك اش غادي ندير هاك مزيان. دونك نحيدو هذا نشوفو هذا ا بي ها شتي ها الا عملتي هنايا ب ا بي بار ها ا بي بار ا بي بار عامل هنا اش غيبقى واحد بليس شنو غادي يبقى هنا سي بار دي. دونك هذا ايكال ان. دونك هاد التيرم مشى ها هاد التيرم مشى. دونك بقى لي هاد التيرم غادي نشوف واش غيمشي ولا لا. دونك غادي نشوف واش من حاجه اخرى غادي نعمل بها باش يمشي هذا ا بار ميمكنش نعمل بيه ا بار ها شتي ها لو ديرنيير ها بي سي بي مزيان. دونك الا عملت هنا بي الا عملت بي سي بار بي عامل هنا بقى لك واحد بليس شنو غادي يمشي هنا يمشي لك ا بار. دونك هذا ايكال ان. دونك فوالا اجي هو اجي صاحبي. دونك فوالا هاد التيرم حتى هو مشى. دونك فريمون مونطرينا بلي ا اف 1 ايكال اف 2 فوالا مزيان. دونك فوالا مونطرينا بلي اف 1 ايكال اف 2. دونك هاد لو تيرم راه مشاو دابا. هاد لو تيرم هاد جوج ديال لي تيرم مشاو. فوالا هاد جوج ديال لي تيرم مشاو. اي فوالا هذا راه كاين هذا كاين هذا كاين هذا كاين هذا كاين. دونك كنتمنى بلي الامور راه واضحه دابا. اي فوالا. دونك شنو اللي باقي شنو اللي باقي يا صاحبي. فوالا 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 فوالا. دونك قال لك مونطري الدوزيام كيسيون درناه اللي مونطرينا بلي اف 1 ايكال اف 2. دونك مونطريناها مزيان. دونك لو troisième question قال لك دوني لو شيما افيك la réalisation du site fonction à l'aide, faites attention. Donc قال لك عطيني لا شيما réalisation اي لوجيغرام par la porte non اي ركز عليها. قال لك لا بورت فقط non اي à deux entrées non اي à deux entrées non اي à deux entrées مزيان non اي à deux entrées. دونك فوالا غادي نحتفظ بهاد لا فونكسيون حيت هي اللي غادي نمثل. دونك غادي نحتفظ بهاد لا فونكسيون اي فوالا غادي نمسح كلشي. حيت سمحوا لي ما يمكنش نوقف الفيديو حيت عندي واحد البورطابل وليت كنشجع بواحد البورطابل اخرى ما فيهاش هذيك توقف باش توقف الفيديو. دونك ما عندكم الا تسمحوا لينا. حاول تسربي الفيديو حتى لهاديك البلاصه عاوتاني فاش كنشرح هكا مزيان. ما بغاش كاع هادشي تمسح. فوالا التمساح صاحبي. مزيان فوالا. دونك غادي نحاول نكتب عاوتاني هاد لا فونكسيون الفوق افون حيت لوبجيكتيف ديالنا شنو هو باش نكتبوها ب لا بورت نون. قالك نون اي ا دو زوندري. فوالا هادي راه مشكله صافي. قال لك نون اي ا دو زوندري. دونك بحال هنا اللي فيه ثلاثه ديال لي زيليمون خاصها تشتت. ما بقاش خاصنا غير جوج ديال لي زيليمون جوج. دونك فوالا سي ان بروبليم. دونك غادي نحاولوا نلقاو ليه لا سوليسيون مزيان. نحاولوا نلقاو ليه لا سوليسيون. انا راه شوف انا غير كنترجم معكم في التمارين بما انني والله الا عام اجلته عام دابا اللي داز على هاد التيت ديالنا. دابا كنترجم معكم بانني مازال ما مبريباريهاش مزيان. دونك غادي نحاولوا نلقاوها اونصومبل ياك مزيان. اشنو غادي ندير؟ دونك كما قلت لكم لا غولاسيون. دونك نو اي ملي كنهضر على نو اي كنهضر على 100% شنو 100% خاص تكون فيها الضرب 100% فيها الضرب. و نو اي ملي كدير نو اي خاص تستعمل دوبار لا فونكسيون ديالك كنستعملوا هاد جوج ديال لي بار. داكشي اللي غادي نشوفو. ولكن في اتونسيون اللي راه قال لك جوج ديال لي زونطري دو زونطري. هذا هو فاش خصنا ندير دو زونطري. نو اي جوج ديال لي زونطري اي نو اي اللي غادي تستعمل خاص تكون هكا
هاي نو A B égale A B بار. دونك نوعيد أي جوج ديال لي زونطري. دونك غادي نحاول دابا غادي نحاول نسامبليفي هادي مزيان مزيان. دونك غادي نحاول نسامبليفيها. دونك F1 égale à combien? Égale A bar B bar plus AC bar D bar plus B C D plus A B D plus B D bar. مزيان. دونك اشنو قلت لكم غادي تزيدوا جوج ديال لو بارات، جوج ديال لو بار، حيت كنعرفوا علاش A بار بار ايكال A. ما كاين مشكل مزيان. الا كاع زدتي لي دو بار بار ما كاين مشكل مزيان. دونك دائما كنزلو وحده باش نشتو هاد لو بليس. ما كنحملش نلقى فيه في بليس كما قلت لكم 100% الضرب مزيان. دونك كنزلي وحده. دونك وحده راه غادي تبقى ها هي، الوحده اللي غادي تبقى ها هي. دونك عفوا بلاتي فوالا حيت الستيلو عاوتاني تفادا. دونك ناخدو شي ستيلو جديد. دونك ها هي ا بار بي فوقها البار، ها هي فوقها البار حيت غادي تقسم وهنا غادي تولي فيها الضرب مضروب في ا سي بار بي بار بار مضروب في بي سي دي بار مضروب في ا بي دي بار مضروب في بي دي بار مزيان. دونك دابا هادشي شتتو ولات فيه بار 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 بار، ولكن كاين مشكل. قال لك اسيدي اشنو قال لك؟ قال لك هنا دابا عندي مشكل. ممكن هادو نمثلوهم فوالا، هادو جوج ديال لي زونتر غنمثلوهم، ولكن غيكون عندي مشكل هنا راه في ثلاثه ديال لي زونتر ما يمكنش دير ليه ثلاثه ديال لي زونتر. فوالا. دونك كاينه لا بوسيبيليتي نلقاو كيفاش انا غادي نمثل هادي اون سول فوا هادي باغ نون اي جوج ديال لي زونطاي. غادي نشوف ونفيريفي. دونك شنو عندنا غير نتيستي فقط ا سي اي دي. دونك هنايا كيف فيه لو بار، دونك لو بار ممكن نستعملو هادي. دونك هنايا سي بار. ابخي عندنا دي، دونك لا ميم شوز هنايا دي بار. ابخي عندنا ا مزيان. ممكن نقسم هادو على جوج، ندير هادو من بعد ندير الثالثه. دونك ندير ا مع سي بار، ها هي ا مع سي بار. دونك نجمعهم في واحد نو اي. هادي شنو غادي تخرج ليها؟ هادي غادي تخرج ليها لو بار ديال ا سي بار. هادي غادي تخرج ليها لو بار ديال ا مضروب في سي بار مزيان. هادي شنو غادي ندير ليها؟ هادي حيت انا ما بغيتش يكون فيها دو بار. دونك فوالا لقيت لا سوليسيون. دونك هادي الا دخلت عاوتاني مع واحد لو بار ديالها غادي تزاد لك بار على ا سي بار. دونك بار غادي يمشي عفوا هنا صاحبي وصاحبي ا سي بار هكا، وعندنا بار دونك غادي يمشي فوالا بار غيمشي فوالا ها بحال الا حيدتو فوالا دونك لقيت لا سوليسيون. دونك هذه هي لا سوليسيون. ندخلها هذه هنايا ودخلت هذه هنايا. دونك لو بار هنا اش غيخرج؟ بار ديال ا سي بار مضروب فاش؟ مضروب في دي بار. ها دونك واش فريمون هي هذه؟ دونك لقيتها. دونك فوالا هذا هو لا سوليسيون. نجمع جوج ومن بعد ندخلهم مع الثالثه. دونك هذا هي لا سوليسيون. دونك فوالا لقيت لا سوليسيون. دونك هذه هي لا سوليسيون. مزيان، ولكن السيركوي غيكون كبير. دونك غادي نحاول هذه نطلعها الفوق. السيركوي غيكون كبير. دونك حتى هذه ما عندي ما قيمة ندير بها مزيان. دونك عندنا اف 1 تساوي لو غون بار، ها هو ديال اش؟ ديال بتيت بار ديال ا بار بي بار مضروب في لو بار ديال ا سي بار بي بار مضروب فاش لو بار ديال بي سي بار بي مضروب في ا بي دي بار
مضروب في بي بار دي بار دونك غون بار اي ابخي غون بار عليه مزيان. دونك هادو هما لي تيرم ديالي سي بيان. مزيان سي بيان. دونك فوالا دونك لقينا لا سوليسيون ديال هذاك البروبليم ديال الجوج ديال لي زونطري. دونك قال لك نون اي دو زونطري نون اي دو زونطري مزيان. دونك اشنو غادي نشوف توجور كيما قلت لكم حسبوا عدد لي فاريابل اللي عندكم. عندنا ا بي سي دي. دونك ها ا ها بي ها سي ابخي ها دي. شوف واش عندكم بار في ا كاين، بار بي في كاين، بار في سي كاين، بار في دي كاين. دونك توجور عندنا هنايا دي بار. هاي دونك هادي هي ا بار لا ميم شوز هنايا بي بار و توجور راه شوف نون اي جوج ديال لي زونطري اللي عندنا توجور انا كنستعمل حيت قال لك ان كونديسيون. دونك هذا نكبرو شويه. دونك سي بار دونك دي بار فوالا مزيان. لو بروميير تيرم اش غادي ندير ليه فوالا دونك بين ا بار دي بار. ها هادي دونك ها هي لو بروميير. ها هي هادي شنو كتعطينا؟ كتعطينا لو بار ديال ا بار دي بار هادي. دونك لو بروميير درتها خاصني دابا لو دوزيام. دونك ندير هادوك الصغار ومن بعد نمشي للكبار. ياك ندير هادي بين بي و دي بين بي و دي بي بار دي بار ياك بي بار دي بار. دونك نديرها هنايا فوالا دونك فوالا ابري هادي ها هي. دونك هادي اشنو كتعطينا؟ هادي كتعطينا لو بار ديال بي بار دي بار مزيان. لو بار ديال بي بار دي بار مزيان. دابا غادي نمشي هادي. دونك الاولانيه بين ا مع غادي نجمع جوج عاد الثالث. دونك جوج عاد الثالث. دونك ندير جوج. دونك ا مع سي بار ها هي ا. دونك غادي نشوف ندير شي لون اخر. من الاحسن نتوما في لي زيكزامون داكشي لاخر ديروا الالوان فوالا ا ها هي ا مع سي بار. دونك ها هي سي بار. غادي نحاول ندير هكا ها هي. دونك ها هي مزيان. ها سي بار ها هي سي بار فوالا ها هي سي بار. دونك الصورتي هنا شنو هي؟ هي ا